السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد طلحة، أنا من مومباي، وأنا شاركت في هذه الرحلة الترفيهية الثقافية يعني من ندبة العلماء. الحمد لله، يعني شعرت كثيرا جدا واستفدت منها كثيرا. يعني إن شاء الله تبارك وتعالى نحن نتوفر ونزداد إن شاء الله، ونحن نشارك في مثل هذه الدورة مرارا وتكرارا. يعني وأحب إلي يعني من جميع الأمور هذا، يعني الأساتذة هم يحبون كما يحب أبنائهم. لذلك إن شاء الله تبارك وتعالى شاركنا في هذه الدورة، في هذه الرحلة الترفيهية يعني في المستقبل إن شاء الله. ولكن أنا ألتمس من الأساتذة والمسؤولين عنها، يعني نحن نتوفر مثل هذه الرحلة الثقافية التربوية مرارا وتكرارا. والحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله اقدم اولا. اقدم في ناحية دار اللوم. غصبا عن يمكن في دار اللوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله استتماما لنعمته واستسلاما لعزته واستعصاما من معصيته، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالحق المنشور والدين المأثور والضياء اللامع والنور الساطع والكلام الجامع. وبعد، أيها الإخوان، في هذه الفرصة المباركة السعيدة المذهبة الممتعة يعني للعودة من المعهد الثانوي بسكراري إلى أمنا العلمية دار العلوم لندبة العلماء، نشعر بغاية من الابتهاج والغبطة والسرور والحبور والفرحة والبهجة والمسرة. يعني نحن شاركنا في هذه الرحلة الثقافية والترفيهية والتعليمية والتربوية واللعبية أيضا. أيها الإخوان، نحن تمتعنا واستلذنا بالمسابقات المختلفة المتنوعة المتلألئة تدور حول الخطابة والحوار وطرح الأسئلة والأجوبة وما إلى ذلك، والمساجلة الشعرية والألعاب الرياضية كمثل الكريكت وكرة القدم وشد الحبل وما إلى ذلك. وأولا أتقدم بجزيل الشكر وعظيم الامتنان على إتاحة هذه الفرصة السعيدة واللحظة الممتعة، ونشكر بعد ذلك الأساتذة الذين ساهموا معنا في هذه الرحلة العظيمة، والطلاب الذين شاركوا وساهموا في هذه المسابقة ويفوزون بالجوائز القيمة النادرة الثمينة الغالية. وبعد ذلك نقدم باقة من الأزهار من الشكر والامتنان إلى الطلاب الفائزين وغيرهم من الفائزين والمسؤولين عن النادي العربي، أيضا بوصف خاص أمين العام لطلاب دار العلوم لندبة العلماء يعني في النادي العربي، وأمين اللجنة الصحافية عبد الله زبير، وأنا نائب أمين العام يعني من حيث نائب أمانة العامة للنادي العربي. وأولا أتقدم بعد ذلك بشكر جزيل في خدمة أستاذنا العظيم الشيخ ظفر الدين الندوي حفظه الله ورعاه ومد الله في عمره وأطال الله بقاءه علينا بكل عافية وسلامة وخير. وهكذا نشكركم يا أستاذنا العظيم أبا بكر الصديق حفظه الله ورعاه، أنتم تساهمون في هذه الرحلة. وانطباعاتي عن هذه الرحلة العظيمة أن نستمر في النطق والتكلم والتحدث باللغة العربية بطلاقة وسلاسة بدون تردد وتلعثم وبدون خوف، كما نطق وتكلم العرب في هذا الزمان. وتعلمنا كما تعلمنا من أساتذتنا، خاصة شيخ ظفر الدين الندوي
حفظه الله ورعاه، وهو قضى عمرا طويلا ومدة وسنين طوالة في البلاد العربية ودرس، فلذلك تعلمنا المنهج الجديد للتكلم باللغة العربية. وهكذا نحن نعود إلى أمنا العلمية دار العلوم لندوة العلماء، نتهيأ ونشد المئزر أن نشارك وأن نساهم في الحفلات الأسبوعية، في الحفلات الشهرية، والمسابقات السنوية الجائزية، وقتا فوقتا بكل قوة وبكل فرح ولهف وبكل شوق وغاية وتوق، لأن أمتنا العربية بوصف خاص، يعني نعود روحنا الأصلي إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. فلذلك يجب علينا أن نهتم بالتوجيهات والاعتناءات والإرشادات القيمة النادرة التي وجه أساتذتنا إلينا، يعني منهم أن نحترم ونقدر حتى المقدور يعني أساتذتنا تكريما بالغا بدون تردد وبدون خوف، ولا نخاف لومة لائم في تكريم أساتذتنا، ولا نتوجه إلى العناصر الخاجرة الفاسدة المفسدة خارج ندوة العلماء الذين أفسدوا بيئة دار العلوم لندوة العلماء الصادقة الصافية الخالصة. يعني ندوة العلماء هي متسمة بالتوسط والاعتدال والمرونة في الدين، ولا الإرهاب وما إلى ذلك، ولا الشتم ولا الاجتراء على الصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. نحن تعلمنا اللغة العربية معه الدين الخالص الذي منزل من الله تبارك وتعالى في القرآن المقدس، والذين اجترأوا على النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أمهات المؤمنين رضي الله تعالى عنها وعلى الصحابة الكرام رضوان الله عليهم أجمعين، فهم خارج من أهل السنة، بل خارج والصابي من هذا الدين الخالص. فلذلك يجب علينا أن نقرأ وندرس بعمق وفكر خالص في سيرة الصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، كما قدر أصحاب النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم مدرسه صلى الله عليه وآله وسلم. ونحن نكرم ونقدس ونقدر أساتذتنا المخلصين والمخلصين الذين أرهقوا أنفسهم وصببوا عرقا في خدمتنا وفي توجيهاتنا وفي تعليماتنا وفي إرشاداتنا إلى الصراط السوي وإلى السبيل المستقيم. فلذلك يجب علينا أن نجتنب وأن نحترس العناصر الخارجية الفاسدة، ولا نتوجه إلى خارج ندوة العلماء، ونحن كل عنايتنا نركز على تكوين بيئة خالصة دينية في ندوة العلماء بوصف خاص التكلم والتحدث باللغة العربية، وهكذا المقتضيات والمتطلبات لهذا العصر، يعني عصرنا الحديث. ونحن نتمكن كما نتمكن ونحاول على التمهر في اللغة العربية، نتمكن من التقديم من تقديم الرسالات الإسلامية ومن تقديم التوجيهات الإسلامية إلى غير المسلمين بصراط صحيح سوي معتدل متوسط، والصراط الذي أنزل الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد. ونحن نقوم بالرحلات الترفيهية والتعليمية والتربوية كما هذه ابتدأت في ندوة العلماء، يعني في أمنا العلمية. ونحن نقدم في الختام شكرا جزيلا في
في خدمة رئيسنا المحترم يعني الشيخ بلال عبد الحي الحسني الندوي حفظه الله ورعاه، ومدير هذه الدار سعيد الأعظمي الندوي حفظه الله ورعاه، وهكذا الأساتذة البارعين والمخلصين والمخلصين والمتوسطين والمقدرين والمجلجلين المبلغين في المبلغين رسالات الإسلام إلى الأمة الإسلامية. وأكتفي بهذه الكلمات، وأشكركم شكرا جزيلا على إتاحة هذه الفرصة، يعني على إلقاء الكلمات ارتجالا. ما شاء الله يعني صراحة نقول أفضل محاضرة وأفضل كلمة من شيخ مرسلين خلال هذه الرحلة. يعني صراحة نشكر الأخ مرسلين على هذه الكلمات النيرة، ويعني أرى بأن أفضل الكلمات التي ألقيت إلى الآن في أثناء هذه الرحلة، وهذه تلك مشاعره وانطباعاته. جزاه الله خير، ما قصر في هذا الباب. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقه لكل خير. والآن نتوجه إلى الأمين. لا أريد أن أزيد كلمة. لا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، لا أريد أن أزيد كلمة على ما قال نائب أمين العام للنادي العربي بدار العلوم التابعة لندوة العلماء لكنو، لأنه يعني ألقى ضوءا كاملة على مجالات شتى، بل ليس بمجالات شتى ولكن مجالات كلها ألقى ضوءا كاملا. لذلك إني لا أريد أن أزيد كلمة واحدة، ولكن أقول للطلبة إن النادي العربي هو جزء من الدراسة، كما يركز على هذا النكت عميد كلية اللغة العربية وآدابها بدار العلوم التابعة لندوة العلماء، إن النادي العربي هو جزء من الدراسة. هذا النظام ليس بخارج من الدراسة، فعلى الطلاب أن يواظبوا ويساهموا في كل أسبوع وفي كل الحفلات التي يعقدها النادي العربي كي يتوفر لهم المواهب الكامنة لديهم إن شاء الله. وهذه الرحلة كانت تجربتي رائعة جدا، وهذه الرحلة كانت أول مرة شهدها تاريخ ندوة العلماء إن شاء الله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.